السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير. نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد العصير منعش وكيعطي كميه وافره وزوين. كناخدو 3 الحامضات وليمونه، كنحكو ليهم القشره ديالهم، كنقيوهم. هانتوما كيف ما شفتوا معايا درت القشره، حكيتها ودرتها في الكوكوط، ودرت الليمون والحامض، غير ليمونه وحده، 3 الحامضات والحلاوه على حساب الذوق. دايره 3 الكيسان. مهم خليوه يطيب. ملي يطيب نحطوه حتى يبرد تماما. ملي يبرد نطحنوه. مهم نتوما كان عندكم طحنوه في المونينكس باش ما مهم هذا انا كنطحن غير بهذا، هاد العكاز. مهم نتوما باش ما كان بغيتو طحنوه في المونينكس، بغيتو طحنوه بحالي بحال هكا وتصفيوه، كيجي زوين وكيجي منعش. تبارك الله كيخرج فيه كميه كثيره. وهذه راه ليمون، هذا راه عصير كونسونطري. وانتم عاد تحركوه وتخلطوه مع الماء بارد يكون عندنا في الثلاجه. نديرو القياس ديالنا ونذوقوا الحلاوه ونقادو ونحطوه. مهم اللي كيبغي الحلاوه راه يزيد شويه الحلاوه ديال يزيد سنيده، اللي ما تيبغيش الحلاوه راه يخليه شويه ناقص. هانتوما هذا راه كونسونطري، وانتوما تخلطوه. يكون عندك الماء في الثلاجه وتخلطي، كيجي زوين، كيجي بحال واحد العصير كيتباع في معلب، كيجي فن وبالصحه والراحه، منعش مع جاي فصل الصيف. شكرا على التتبع.